دكتور شهبي. صباح النور. الموضوع اليوم سخون بزاف موضوع ديال الصحه اللي هي كتوشي كل المغاربه كاملين. حضرت بيان سور الضيف ديالنا اللي شاف في وقت الحزه فوالا كومون دي. رحبوا بالضيف ديالنا بين ما رجعت للدكتور شهبي. يعني السؤال اللي طرحت على المتصل ديال قبيله راك عطى واحد الاشارات اللي مهمه وعطى واحد الاشياء اللي مهمه. شنو نظرك في داك الشيء اللي قال وشنو نظرك في الشيء واش غادي ممكن يدار باش تصحح المنظومه الصحيه؟ هذاك الشيء اللي قال راه كنا تكلمنا عليه عده مرات والمغاربه كلهم عارفينه، ولكن المساله ما هو طريقه التعامل مع المشكل. طريقه التعامل مع المشكل لان ماشي مساله، راه عندنا معايير دوليه اللي هي حنا بعاد منها، يعني العدد الاطباء، نسبه الساكنه، كاين عده مسائل اللي هي ماشي هي الطلبات والوقفات الاحتجاجيه هي اللي غادي تحلها. خصنا نعرفوا اشنو بالامكان ديالنا ننجزوه واشنو اللي هي فين كاين اهدار، لان تكلمنا عده مرات على ان المردوديه ديال مثلا الطبيب راه ما كنوصلوش لذاك المردوديه اللي هي خصو يوصل لها، لان الظروف اللي كيشتغل فيها ماشي هي ظروف ملائمه. اذا المشكل راه مشكل ديالنا جميعا، ديال المغاربه جميعا، وتكلمنا عده مرات، وربما غادي نستافدوا من التجربه ديال الدكتور الابراهيمي اللي عطينا النظره ديالو تا هو على هذه المساله ديال الصحه. صباح الخير دكتور ابراهيمي. صباح الخير. لاباس عليك؟ الحمد لله. ممكن تقدم لنفسك؟ انا كنعرفك برلماني مقرر لجنه القطاعات الاجتماعيه اللي هي كتهتم بالصحه واشياء اخرى. نخليك انت تعطي يعني نبذه على الصفه ديالك كجراح وكطبيب وكبرلماني. تفضل. شكرا. اولا الاهتمام ديال راديو شادا اف ام بهذا المشكل ديال الصحه اللي هو في الحقيقه مشكل ماشي خاص بالمغرب، ولكن تقريبا جميع دول العالم عندها هذا المشكل ديال الصحه. ولكن فيما يخص تعرف هو هذاك التعريف اللي عطيتي، طبيب جراح وطبيب ديال القطاع العمومي. وهذه يعني المنظة الثانيه ديالي في القطاعات الاجتماعيه اللي من بينها كتناقش الميزانيه والقوانين وكذلك الرقابه على وزاره الصحه. وهذو هما يعني جوج ديال المهام الكبيره اللي كيقوم بها البرلمان، اللي هو التشريع والرقابه. اوكي. فيما يتعلق بالصحه هناك يعني اشكالات احنا غنطرقوا لها انا والدكتور شهبي لانه عنده تو ما يتقال في هذه النقطه هذه، ونهضروا على ليكزود ديال الاطباء اللي عنده. غيعطينا. نرجع للدكتور شهبي. اول نقطه نبداوها نفتحوا بها لك، سمحتوا لي. ليكزود، ممكن تعطينا هذاك الرقم باش يرد لنا الاستاذ اللي هو كيقول لك الرقابه على الوزاره وما الى ذلك. اعطيه بعض الارقام ديال ليكزود ديال الاطباء. تفضل. ابراهيمي راه بعلم على هذه الارقام، لان لو كونساي دو لوردر يعني هيئه الاطباء بفرنسا سجلت في هذه السنه الماضيه تقريبا 1034 طبيب مغربي. 1034 سمعوا سيدتي انسه سيتي. يعني هذول تسجلوا في القطاع، هذول مسجلين في القطاع الخاص، يعني لان هيئه الاطباء هي اللي كتكلم على هذا العدد هذا، ولا نتكلم على الاطباء اللي كيشتغلوا في المستشفيات لانهم ما كيتحتمش عليهم انهم يتسجلوا في هيئه الاطباء بالقطاع الخاص. اذا كاين تقريبا على حسب الاحصائيات كاين 8000 طبيب اللي هي موجوده في الخارج، يعني بصفه عامه 8000 طبيب تقريبا اللي هي اللي كونسولا هذو اللي عاطين تقريبا هذا الرقم ديال 8000 طبيب اللي هي موجودين يعني بالعالم. هادو الاطباء بجميع الاختصاصات وكاين نقطه اخرى هي ان العدد ديال كيف تكلمنا هنا بان كاين طبيب لكل 1600 ساكنه، وعطينا هذا العدد هذا الاسبوع الماضي، وبان كاين في تونس طبيب لكل 800 ساكنه، وتقريبا في مصر كاين طبيب لكل 360. اذا احنا في العدد، يعني في الاعداد احنا بعاد من الاعداد العهود الغابره احنا واقيلا اللي كتطلب اللي هي متطلبات المنظمه العالميه للصحه. هناك معايير دوليه اللي احنا بعاد منها، ولهذا كاينه سياسه ديال خلق كليات وباش نوصلوا 3030 طبيب تقريبا 3000 طبيب كل سنه، تكوين 3000 طبيب. هذه هي السياسات من الايام 3300 في العدد الاجمالي ديال المواطنين اللي كاين دابا
الاحصاء اللي كاين دابا، فما بالك الا ولينا 40000 400 سنه 40 مليون ولا 50 مليون. لان دابا هذا الشيء دائما احنا دابا عندنا واحد عندنا خصاص كنحاولوا باش نعوضوه، لان ما درنا والو غادي نكونوا عاوتاني في ظروف اقل. وكنخلي الدكتور الابراهيمي يتكلم ويعطينا الراي ديالو. الدكتور الابراهيمي شنو النظر في هذا الكلام ديال اللي هو فعلا انكيتون كيقلق المستمعين وكيقلق المواطنين، انه عدد مهول ديال 1034 ديال الاطباء اللي هاجروا لفرنسا غير هذه السنه اللي فاتت. شنو التعليق ديالكم؟ وان صحيح من المشكل نتاع الموارد البشريه ما عندوش علاقه فقط غير بالاطباء، ولكن بجميع الفئات التي تشتغل في القطاع الصحي، سواء فيما يتعلق بالاطباء او الممرضين او الاداريين اللي كيلعبوا واحد الدور مهم. والان اللي تقريبا في الصحه العموميه كيحاولوا باش يستنزفوا الموارد البشريه اللي هما الممرضين او الاطباء وكيدخلوهم الاداره للتسيير في الوقت اللي البعض منهم ما عندهمش تكوين في الاداره، لان الاداره علم وهذا الشيء ديال الحكمه الجيده يعني خاصها واحد المجهود. وبالتالي يعني بالاضافه الى انه كاين ضعف في العدد ديال الموارد البشريه. كيفاش ضعف؟ ديما كنسمعوا الضعف في الحكومه اللي فاتت قلنا الضعف، الحكومه يقبل منا الضعف، دابا كنسمعوا ضعف. فين غنحيدوا هذا الضعف هذا هو الاستاذ الكريم؟ اشكال ماشي سهل، لان الا بغيتي طبيب ديال الطب العام خصك 7 ديال السنوات ديال التكوين، ولا بغيتي اختصاصي خصك 13 سنه. علاش تنخليوه يمشي يهرب؟ لا احنا كنهضروا غير التكوين. دابا خير خدينا حتى هاد 1000 وجبناهم للمغرب، ولا حتى 8000 الا جبناها للمغرب ما غاديش نوصلوا لهذوك لي نورم اللي دايره الOMS. فهناك المسائل التحفيزيه ماديه اللي كتغري واحد المجموعه من الاطباء باش يديروا التكوين ديالهم في الخارج، وكتغريهم هذيك الدول باش يبقاو، لان هذاك الصالير اللي كيعطيوهم واحد الصالير مرتفع. باش نعطيك واحد الرقم بالنسبه الجزائر صافت واحد السنه 44 طبيب باش يديروا تكوين في الراديوثيرابي. عرفتي شحال رجعوا الجزائر؟ 4 ديال الاطباء اللي رجعوا و40 بقاو، لانه هاد الدول المتقدمه كتستغل الفقر ديال الدول اللي هي فقيره، وكتحاول باش هي تيكيليبري هذوك لي ريجيون ديالها على حساب الدول المغاربيه، خاصه اللي مشيت دابا لفرنسا فكتلقى في المستشفيات ولا حتى في القطاع الخاص يا اما مغاربه يا اما توانسه يا اما جزائريين هما اللي كيحاولوا يكيليبريو بهم، لانه كيعطيهم تقريبا واحد 4000 اورو في الشهر. انا ما كنعطاش سميتو. شكرا دكتور ابراهيم. نخلي الدكتور الشهبي يرد عليك على هذه النقطه هذه. واش فعلا بانه الاطباء طماعه؟ لا ماشي طماعه. انا كنقول الا كانت تحفيزات ماديه هذا ماشي طماعه. هذا انسان اللي كيشتغل وكيقرا لواحد السنوات، وبعض الاحيان كيدير التكوين ديالو داخل هاد الدول هذه، وفي بعض الاحيان ما كتتاحلوش فرص في البلاد ديالو، فماشي مساله طمع، ولكن لك تحفيزات ماديه بعض الاحيان كتكون. الرد ديالك؟ الرد ديالي هو واضح، لان عده مرات تكلمنا على المنظومه الصحيه. يعني لا بقينا كنتكلموا على المشاكل بلا ما نغيروا المنظومه الصحيه غنبقاو دائما طايحين في المشكل. لان اولا هذا من خرق اخلاقيات المهنه باش نعطي راتب للطبيب. الطبيب ما خصوش يكون عنده راتب، خصو يكون عنده اتعاب ولو في القطاع العام. وانا تكلمت عده مرات على هذه النقطه هذه، لان الطبيب اللي غتعطيه راتب، واش كاين طبيب اللي كيدير 5-6 العمليات في النهار، كاين طبيب اللي كيدير لك عمليه في الشهر وعنده نفس الراتب. هل معقول؟ واش حنا في نظام ماركسي؟ راه هذا الشيء ماشي معقول. اولا المردوديه، ثانيا القطاع العام والقطاع الخاص ما خصهاش تكون عندنا هذا المشكل. نهار نكملوا ونوصلوا للاعداد ديال الاطباء اللي هما محتاجينهم في المنظومه الصحيه ديال المغرب، ديك الساعه نحيدوا، ديك الساعه نديروا فوارق، نقول يا سيدي حنا شبعنا في القطاع العام من الاطباء، دابا يبغى يمشي للقطاع الخاص يمشي للقطاع الخاص. اذا لازم يكون واحد النظام خاص بالصحه باش يمكن لنا. كيفاش هذا النظام الخاص؟ هو ان انا نعطيك مثال، انا تكلمت قلت لك عده مرات اشتغلت بالامارات من 2004 حتى 2008 ما عندهمش العدد ديال الاطباء. اش كيديروا فيزيتين دكتور، اطباء زائرين. انا بالنسبه لي اطباء مغاربه ديال الدار البيضاء، الرباط، مراكش، قد يكون طبيب زائر في الزاق في ابو عرفه، ولكن غنعطيه واحد اعفاءات ضريبيه، غنعطيه واحد التشجيع. طبيب ديال مستشفى
عام نعطيه الحق يشتغل في القطاع الخاص بقوانين وضوابط. يعني من غيكون المسؤول عليه؟ كنعطي المسؤوليه للمصحه اللي كتعطيه الترخيص، بحال مثلا في الامارات كيكون بارتنير عندك او الكفيل. هذاك الكفيل ديالك هو اللي كيكون مسؤول عن المردوديه ديالك في المستشفى، باش يمكن لي نعطيك هذيك الكفاله وتشتغل في القطاع الخاص في المناطق اللي هي غادي تكون في الخريطه الصحيه، في المناطق اللي هي حنا محتاجين لها الاطباء، ماشي في المناطق ديال الدار البيضاء، الرباط، مراكش، اكادير. هذه كاين عده مسائل وعده نقابات تكلمات على هذه الاقتراحات هذه، ولكن المشكل هو خاص تكون واحد الاراده سياسيه باش نغيروا المنظومه الصحيه. راه تجيب، قلت لك تجيب اي وزير صحه لا يستطيع ان يصل لاي نتيجه، لان غادي يدخل في هذا الباب يجبدوا له باب واحد اخر، يعني غنبقاو في كاكوفوني. ما يمكنش واش لا عندنا الهدف هو ان نوصلوا للنتائج، خصنا نعرفوا اشنا هما الامكانيات اللي عندنا، خصنا نوظفوها او ماك يفو اوبتيميزي. كنقول لهم انا كره القدم لعب، وفيها قلب هجوم، وفيها وسط الميدان، وفيها مدافع. وكنجيو للطب كنديروا جلابه وحده ونخيطوا على الطبيب، كلهم الاطباء مزيانين، كلهم مزيانين، يكون يسير ويكون كذا. وقع مشكل مات مريض، المشكل ديال الطبيب ماشي المشكل ديال المنظومه الصحيه. يا اخي خصنا، راه هذا العدد القليل ديال الاطباء اللي كاين راه غادي تنفروهم. راه انا اشتغل بقلبي بالمواطنه، وفي الحقيقه كنوصل لواحد المستوى ان كنوليو كنقولوا نديروا حاجه اخرى، لان ولا الطبيب ولا مهزله. يعني الطبيب راه عنده واحد المكانه في المجتمع، خصها تبقى عنده هذيك المكانه، ولكن خصنا نحطوه في واحد المنظومه اللي هي باش يمكن نستغلوه. واش دابا طبيب، نعطيك مثال طبيب للعيون، حنا عندنا تقريبا كنديروا 50,000 عمليه في السنه، ملي كنقسموها على 750 طبيب بقطاعاتنا كلها، بالقطاع العام والخاص والجامعي، يلا كنديروا عمليه كل شهر لكل طبيب. اييه، لان هذا الشيء علاش؟ لان المنظومه الصحيه اللي كاينه الان ما غتسمعش لهم. وكنت كنعطي هذه الاعداد ديال المستشفيات وكيلوموني رؤساء الاقسام، كيقول لك يا اخي كتلومنا، كنقول لهم لا، راه تحطوني انا في هذاك المصحه او انا في هذاك القسم، راه ما يمكنش نعطي واحد المردوديه اكثر، لان المنظومه الصحيه خصها تتغير. راه ما يمكنش نتكلموا على هذه النقطه ونخليو هذه النقطه. راه ان ميدسان ملي كيكونتي تريت ان مالاد، ملي كدير ان تريتمون، راه كدير كداوي الاصل ديال المرض، ماشي كداوي الحمى وتخلي الاصل ديال الحمى. اذا هذه هي النظره ديالي. شكرا دكتور شهبي. سمعتي الراي ديال الدكتور شهبي ضيفنا الكريم. طبعا انا كنتمنى انه ترد، ماشي ترد عليه، ما انا عندي واحد النقطه اخرى نضيفها ليه، ترناها قبل ما توصل لنا سي ابراهيمي. النقطه ديال الضرائب اللي ما عرفتش انا علاش انا الضرائب اللي كتراكم على الاطباء، ومثلا غير الماتيريال اللي كيجيبوا مثلا ديال العمليات ولا هذا كتخلصوا عليه 20% بلس واحد 2.5%، ما عرفتش واحد لا تاكس اخرى ديالها. لا، لا تي في سي 2.5 ديال الجمارك. حيت انا ماشي طبيب. لا، هذه ماشي قضيه الطبيب، هذه قضيه ديال اول مره هذه كتدخل في واحد الميدان الاستثمار. فوالا غنجاوب على هذه النقطه ديال الاستثمار، الله يرضي عليك سي ابراهيم، لان فعلا ما مفهوماش. نعم، انا الحق غير سمحت لي دابا هذا المشكل ديال الصحه باش نوضعوه في الاطار ديالو. مسؤوليته من؟ هو في الحقيقه مسؤوليه الدوله، مسؤوليه المجتمع. ولكن راكم نتوما كتمثلوا الدوله يعني كبرلمانيين. لا، انا ممثل المؤسسات ديال البرلمان. كاين برلمان، كاين حكومه، كاين راه الحزب ديالكم اللي كنتسميو ليه راه كاين في الحكومه. انا جيت لهنايا غير بلاتي لا انا ماشي كنقول سميتو، ما كان لا الومكم. انا بغيت واحد القضيه. المسؤوليه ديال الدوله ثابته. التأثير ديال الدوله ثابت. فهمنا؟ دابا حنا نهضروا شكون هما باقي الاطراف اللي احسن. نفرض مثلا مشينا لواحد القريه وقلنا بان وزاره الصحه ما دايراش شغلها، وواحد السيده حامله ووقع انها كانت في راس الجبل وماتت، فكل شي الناس كتقول لك ودي راه الوزاره ما دارتش شغلها. انا كنقول واحد القضيه، واش المجتمع هذاك الصغير داك الدوار اللي فيه واش هو دار شغله؟ علاش؟ شغله هو ان المجتمع ما خصوش يستقل.
خاص نقولوا الوزاره ما مزياناش، ننتقدوها كاع المسائل اللي بغيتو نقولوا. عدد الاطباء قليل، عدد الممرضين قليل. شنو القمه هذه المطلوب هو ان الى هذه الوزاره ما دارش واحد لومبيلونس، هذيك الجماعه خصها تمشي وتجمع مع الجماعه اللي عندها تما ديال الجماعات المحليه او لا غير بيناتهم ويشريو امبيلونس. اذا كانوا هما في راس الجبل وما عندهمش، اذا مثلا المدرسه ما كايناش اللي غادي يهز مثلا الاطفال اللي هما مثلا باطرين باش يديوهم لذاك الترونسبور ما كاينش، فيمكن غير واحد العربه تكون بسيطه ويمكن تهز هذوك الاطفال ديالهم. انا غير اللي بغيت نقول المسؤوليه يجب ان نقتسمها جميعا، وما يقولش اودي لا هذه مسؤوليه الوزاره، المراه الا ما تسوى مسؤوليه الوزاره، لا. باش نرجع لهذه القضيه ديال الاشغال ديال عندي واحد الفاصل الاشهاري غادي نديرو دغيا ونرجعوا نكملوا. بعثوا اس ام اساتكم على 556 ولا عبر التليفون 0522 36 10 36. معنا السي ابراهيم المقرر بلجنه القطاعات الاجتماعيه، وتحديدا احنا نهضروا على الصحه بالبرلمان بيان سور. مورا دقيقه تقريبا نرجع لكم وغادي نهضروا في هذا الموضوع ديال الصحه اللي فعلا اشكال كبير في المغرب. نعاود لكم هذه اللحظات. يلا. ناس بالقليل كتبغي تاخذ الكثير، وناس كتفرح كل ما تزاد الخير. زبناء ميديتر جايز بلوس عندكم الجديد اليوم، ابتداء من 5 دراهم عندكم الروشارج في 5 ديال المرات. 50 درهم كتعطيكم الروشارج في 6 المرات، هي 300 درهم. وب100 درهم عندكم الروشارج في 7، يعني 700 درهم. والرصيد ديالكم صالح لمده عام نحو جميع الشبكات الوطنيه والدوليه. وما تنساوش البركه كتزيد مع الخلاص والثانيه. عرض صالح الى غايه سعود شوتنبير. راحتك. Vibrez pour les prestigieux produits de la pâtisserie La Passion, l'adresse gourmande incontournable à Casablanca. Pains spéciaux, viennoiseries, gâteaux marocains, macarons, gâteaux glacés, gâteaux d'anniversaire personnalisés, pièces montées, mais aussi gâteaux light et gamme diététique pour ne pas limiter son plaisir. Pâtisserie La Passion vous offre un choix sublime de desserts originaux et raffinés, imaginés par des chefs pleins d'idées et de talent. Pensez-y pour vos événements et toutes vos cérémonies, commandez et exigez des produits signés La Passion. Appelez-nous au 05 22 270 270. Pâtisserie La Passion, nous faisons notre métier avec passion. Vous n'avez pas compris grand-chose, hein? Mais ce n'est pas grave. Partez à la découverte d'Istanbul avec Atlas Voyage et vous allez tout comprendre. Une merveilleuse cité aux multiples facettes qui mélange découverte artistique, culture et shopping. Atlas Voyage, c'est le meilleur de la Turquie. Appelez le 080 220 20 ou rendez-vous dans votre agence la plus proche. Atlas Voyage, plus d'un voyage pour tous. رجعنا لكم اسيادنا ورجعنا للضيوف ديالنا. نوتر ميدسان ريزيدون دكتور شربي دائما معنا وحضر معايا، ومعنا الضيف اللي هو سي ابراهيمي بصفته ريزيدون دائما معنا. يعني حنا في لي راديو كاين دي جي ريزيدون، حنا عندنا ميدسان ريزيدون. فوالا ديما معنا. En médecine résident, c'est un étudiant en médecine. Non, je parle ici. Non, je parle ici. Il y a un résident معنا راه مقيم معنا دائما، c'est ça. ينظر على لا بريزونس. زعما il fait partie de la radio. معنا السي ابراهيمي طبعا الصفه ديالو هو مقرر لجنه القطاعات الاجتماعيه، الميزانيه وما الى ذلك، وتحديدا الصحه. فوالا واللي بغى يدخل معنا على هذا الموضوع ديال الصحه اللي هو شائك بزاف. انا من قبيله وحنا كانت لابوب الدكتور شعبي ثرتي واحد النقطه، نخليك انت اوليو باش نسمعوا الناس بصوت مرتفع. الكلام اللي قلتي قبل من فاش كنا في لابوب على انت وسي ابراهيم، عجبتني هذيك الدردشه على زومبلونس على هاد المسائل. تفضل سي شعبي. كنظن ان كيف تكلمنا عده مرات، وراه كيف قلت لك في مده شهر رمضان كله في واحد الصحيفه كنا كنديروا اون كولون خاصه بالمنظومه الصحيه، وتكلمنا على المشكل، وكنتكلم كمغربي غيور على البلد ديالو وكطبيب في القطاع الخاص، والمشاكل اللي واجهتها، وعرفت المسائل فين كاينه وفين ممكن، والنظره ديال المواطن خارج المنظومه الصحيه. لان بالنسبه للمواطن فالطبيب يمكن يحل جميع المشاكل. علاش هاد الاطباء ما داروش؟ علاش يعني حنا راه ضحيه ديال واحد المنظومه اللي ضحيه
ضحيه ديال منظومه اللي هي كيوقعوا فيها خلل، فيها مشاكل. واش كتحملوا لما انتم كتقولوا ضحايا وهاد المواطنين هاد المواطنين ساكن؟ نحن هنا لا نحمل مسؤوليه على احد، كنقولوا ها هما اللي كاين. دخلتي الكوزينه عندك ما عندك خزبر، ما عندك بزار، ما عندك والو، باش غادي يمكن لك تخدم؟ راه خصك تعرف اشنو هي بوغ اوبتيميزي لو روندمون. اشنو عندنا بعض الاطباء شحال العدد، الممرضين شحال العدد، المناطق النائيه راه عندنا مناطق اللي فيها اطباء كثار، وكاين مناطق اللي ما فيهاش اطباء. يعني خصني ما يمكنش ندير سياسه وحده على جميع النطاق، على جميع المناطق المغربيه نفس السياسه. وراني بديت في البدايه وتكلمت لك مثلا حنا داخل الطب وما عندناش نفس النظام الضريبي. غنعطيك مثال وقلتها وكنت وقفتيني وغنقول هذا. تفضل. مثلا غنشدوا مصحه العيون، انا طبيب عيون عندي مصحه، وكاين مصحه ديال مثلا ديال التوليد قلنا بان اون كلينيك دو جينيكو. اوكي. بالنسبه للتغطيه الصحيه ولا ان فورفي ديال لا سيزاريين 6000 درهم، كاتاراكت 6000 درهم، باش ناخذوا المسائل اللي هي كثيره. بالنسبه للكاتاراكت يعني بالنسبه للجلاله، الجلاله 6000 درهم فيها 30% ديال المستلزمات الطبيه اللي كتدخل ليا في هذيك الفاتوره ديال 6000 درهم. بالنسبه للقيصريه لا سيزاريين ما فيهاش مستلزمات، فيها خيط فقط. هذاك لو سافوار فير ديال الميدسان ديال الشيرجيان، هذاك فيه لو سافوار فير. حنا كنتكلموا على دو سافوار فير، حنا كنتكلموا في نفس سون با ايدونتيك. حنا لا حنا ايدونتيك، حنا هذا دار المجهود ديالو وهذا المجهود ديالو. انا كنتكلم لك مستثمر مثلا ديال طبيب عيون كيستثمر جهاز ديال 100,000 دولار باش بلا فاكو باش يحيدوا الجلاله، ميكروسكوب ديال 30,000 دولار، هذا عنده اون كولون دو سيليو دو 20,000 جو كوا دولار تقريبا، غتكون 21 مليون. يعني بهاد 6000 درهم من عندي فيها 30% داخله فيها مسائل دازت في الفاتوره، ولكن ماشي ديال الطبيب كله. بالنسبه للقيصريه ما فيهاش هاد المستلزمات اللي هي قد المستلزمات، ودرناها نفس المساله. ملي كندير لو بيلون ديالي باش غندير مثلا الضريبه، كنعطي واحد لا كوتيزاسيون مينيمال اللي هي ديال 6% ديال لو شيفر دافير. هذاك لو شيفر دافير كنخلص فيه 30% ديال المسائل اللي ما هزيت ما حطيت فيها مواد دخلات وطلعت لي الفاتوره، وغنخلص عليها 6%. وفي الاخر غادي يخلص المواطن وفانكم. يعني هذا الشيء باش نقول لك علاش المواطن غادي يخلص مثلا 6000 درهم ويخلص 6000 درهم. كنقول لك النظام الضريبي راه ما يمكنش يكون نظام ضريبي يعني في المنطقه مثلا الدار البيضاء الرباط مراكش، يمكن يكون هذه المساله ما كاين اشكال، ولكن الا بغيت انا اطباء يمشيو لمناطق اخرى نعطيه مثلا يا اما هذه المصحه مثلا اللي في المدن الكبرى غنقول لها غتعمل لي واحد العدد ديال العمليات في مناطق اخرى وندير لك واحد الخصم. لا كدير بحال بريزون شارج، غادي تعاود نعطيها انا فلوس. باش نعطيها فلوس انا الدوله كونتني غندير خدمات، وهاد الخدمات نقدر نعطيها في مناطق نائيه. يمكن ترد الدكتور الشهبي، عندك الحق في المساله هذه. تفضل. المقترحات ديال الدكتور الشهبي منطقيه. النظام الضريبي هو نظام غير عادل، وبالتالي يعني المقترحات كاينين. كيفاش غير عادل؟ يعني غير عادل كيفاش غير عادل زعما باش يفهموها الناس؟ غير عادل علاش؟ دابا كاين واحد التفاوت ما بين الجهات، ما بين المدن، ما بين العالم القروي والعالم المدني، وما بين الفقراء وما بين الاغنياء. هذا التفاوت هذا الان اللي ملاحظ في المغرب، اللي دار عليه قانون اللي عنده علاقه بالعرض العلاجات وداك الشيء على جميع ضفر دسوا، هذا دار قانون في تقريبا في 2010 اللي صوت عليه هذيك الساعه البرلمان، باش نحاولوا ما امكن اننا نيكيليبريو هاد لي ريجيون وهاد سميتو الميليو رورال والميليو اوربان. باش يمكن لك تيكيليبري يعني خاص دي ميكانيزم اللي هضر عليهم دابا الدكتور، باش يمكن اننا نشجعوا اطباء يمشيو يتانستالاو في هاد لي ريجيون اللي ما فيهمش، وبالتالي الا كانوا تحفيزات ضريبيه ممكن اننا نشجعوا هاد الاطباء باش يمشيو لهاد. علاش ما دارتوش هادشي الحكومه؟ علاش كتسنى الحكومه ما دير هادشي؟ لا هادو دابا خاص مقترحات، لان النظام الضريبي يعني هو نظام اللي خاصو يكون دينامي، ما خاصوش يكون فيه شكون غادي يقرر هادشي؟ الحكومه اللي خاصها ديرو. دابا انا باش نعطيك على سبيل المثال، علاش انت كبرلماني اسمح لي، انتم كبرلمانيين وفي اللجنه الصحيه وعارفين هادشي ودكتور، علاش انتم ما تاخذوش لينيشياتيف مع المجتمع المدني ولا انتم غير انتم، لان الشعب داير فيكم الثقه بيان سور، علاش ما تاخذوش هاد الانيشياتيف؟ تفضل يا دكتور شهير. راه هادشي باش كنت كنتكلم عليه 3 مرات وكنقول خاصنا هيئه ديال الصحه، خاصنا اون اوتوريتي دي ساج، لان ما غيجيش هو كبر
البرلمان اللي غادي يصوت على مقترحات جابتها الحكومه غيصوت تدوز او ما تدوزش. يعني خصك تعرف لي ميكانيزم راه سي با فاسيل باش يمكن لنا نسرعوا الوتيره. هي غتكون واحد اوتوريتي دي ساج، يعني الناس اللي تكون عندهم مواطنه وباغيين غير على البلاد، ماشي باغي غير نستثمر. انا ما كنتكلمش عليا كشخص، كنتكلم كمواطن مغربي. انا بالنسبه ليا راني تقريبا اكثر من 17 سنه وانا كنشتغل في القطاع الخاص. اما هذه القوانين كلها واخا تغير ما تغيرش ما عندها حتى شي تاثير بالنسبه ما كارير، يعني بالنسبه ليا كشخص. ولكن بغيت بالنسبه للمغرب ممكن كتبان لي على حسب التجربه اللي عشت كاين مسائل اللي ممكن نقدروا نديروها، ومع الاسف غادي يمشي لنا اهدار ديال طاقات كبيره. اطباء غيمشي لنا جيل ديال الاطباء اللي هو ما يعطيش ديك المردوديه اللي خصو يعطيها ومستعد يعطيها. راه الاطباء ديال القطاعات كلها لو عطيناهم واحد المنظومه اللي هي واضحه، واحد الطريق خريطه الطريق واضحه، راه ما كنظنش بان غادي يتراجعوا عليها. ما كنظنش بان دول اخرى اللي هي ما عندهمش يعني الموارد البشريه بحال اللي عندنا غادي نجحات باش كتجيب الناس اخرين وما كتعطيهمش دي صالير اكستراوردينير. انا كنت في الامارات كيعطيو الطبيب مصري $2000. شنو هي $2000؟ $2000 راه ماشي شي حاجه كثيره، راه مساله ديال اراده سياسيه. نعطيو للدكتور ابراهيمي انه الضيف ديالنا اليوم يرد. تفضل. انا غير طرحتي السؤال على هذه القضيه ديال حنا كنقوموا بمقترحات في تعديلات القانون، خاصه ملي كيجي قانون الماليه. الان كاين واحد القانون تاع الاصلاح الضريبي، هو قانون تنظيمي اللي جاي به الدستور، وبالتالي يعني كاع المنظومه الضريبيه اللي خصها تغير. كان مقترح باش نعطيك على سبيل المثال المقترحات اللي كنديروها حنا في وهو باش تكون هاد ليكزونيراسيون متفيه. انا كنت اتصلت بالسي كاين مقترح انه في السياق هذا انه اعفاء ضريبي من لا تي في بالنسبه للاطباء ولا بالنسبه للادويه. لا انا كنقول لك المقترح اللي كنت قدمت به وهو باش كاع الادويه نحيدوا لهم التيفيا، ولكن يعني الامباكت اللي كاين على هذا سميتو على الكونسوماتور ماشي كبير، لانه تقريبا راه كاين 7% من نضربوها في 3 تقريبا كتولي شي 21% ما بين هذاك ديال المصنع واللي كيبيع بالكرو ولا لي فارماسيا. ولكن ملي شفت واحد المجموعه هو قال لي مجموعه تاع الدول تقريبا في العالم كلهم كيديروا التيفيا. المقترح اللي درناه وهو على المالادي كرونيك اللي هما الكونسير والديابيت. 2009 كانت الحكومه حيدت التيفيا على هذه الامراض ثم رجعت. علاش الحكومه 2011 ومزيان هادشي هذا اللي حيدنا على هذه المالادي كرونيك في 2011 و2012 ديال الميزانيه كلفت الميزانيه ديال الدوله 800 مليون ديال الدرهم. اوكي انا نقول لك اسمح لي نكمل بهذا المشكل انه ما بانش هذاك الشيء في الثمن ديال الدواء. يعني هذا الشيء داتو الشركات المصنعه 800 مليون ديال الدرهم ما مشاش للمريض اللي هو اللي كان اوبجيكتيف. شكون اللي المصنع؟ اذا ما استفدش المواطن ما استفدش. علاش؟ واحد النقطه اخرى هي اللي شرتي ليها وشار لها حتى الدكتور الشهبي، علاش هذا الاعفاء الضريبي ما شملش كذلك الاطباء؟ ما فهمتش علاش. لا دابا كاين قلت لك بلي هذا دي ميكانيزم اللي بغينا نديرو التحفيز باش يمكن الواحد يتانستالا ولا باش يمشي لكازابلانكا ولا الرباط ولا مراكش يمشي للمناطق النائيه، لان هذا استثمار. والاستثمار مادام انه غادي يكون مرة بعض الارباح ضروري غادي يكون امبوزي، ماشي خاصيه ديال المغرب. انا الا بغيت سمحتي لي تفضل. هو المشكل 30 ثانيه لان الاشهار. تفضل. المشكل الكبير نعطي غير عنوان بعد الاشهار وهو مشكل التغطيه الصحيه. إذا كانت التغطيه الصحيه الشامله وهذا هو اللي جاب اخر تقرير الاتحاد ديال 2013 اللي جات به المنظمه العالميه للصحه، اذا كانت التغطيه الصحيه هذه المشاكل ديال الضرائب وهذه المشاكل كلها ما تبقاش. ان شاء الله غادي نرجعوا للنقطه ديال التغطيه الصحيه اللي حتى في اشكال رميد ميتوال تويتو، وبالتالي هضرنا على النقطه ديال الاستثمارات كذلك في القطاع الصحي. غادي نرجعوا لها بعض اللحظات. بريك دو بوب 0522 36 10 36. ابخي لا بوب لنا لقاء. يلا سي بارتي. واش داير هاني؟ مع الفورفي هاني بميديتال عندك باش تكون هاني. عندك 30 ساعة ديال الهضرة باش تكلم على خاطرك مع رقمك المفضل ميديتال 3 سوايع نحو جميع الشبكات وهاد لي SMS والانترنت، وهاد الشي كله بدون التزام. خذ راحتك مع الفورفي هاني، كل شي غير ب 99 درهم الشهر. ميديتال ديما راحتك.
شد ليبر ساعة ونص متعة مع توتال ماروك على شادافر. توتال لن تأتوا عندنا بمحض الصدفة. سيادنا، هذا إعلان لشبابنا الفلاحة في كل مكان. ملقانا بالمتعة من الاثنين حتى الجمعة مع كل فلاحة وفلاح بالحديث اللي يفيد ويصلاح. برنامج جلسة فلاحية 3 المرات مدونة، 7 الصباح و1 النهار و6 العشية. فلاحتنا هي حياتنا. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية المجمع الشريف للفوسفات. أنا بيني وبينك